محمد بن يحيى سلطان الصحراء، ساكن في البلاد والبصرة هذه. من حومة سيدي هارون في زكاة النعوي وهو حنونا. أهلي سيدي الغيلاني ساكن في يا بابا يا لطيف يا حفيظ، السلام عليكم. واش حالكم؟ واش راكم رمضان؟ واش راكم مسلم؟ يا حفيظ يا حفيظ، وجوك منور يا حفيظ يا حفيظ، أنا غريب يا حفيظ يا حفيظ. واش حالكم؟ راكم خير؟ لاباس؟ منعنع ينعنع يانك بالكاوكاو والزيتون. هي مخلوق هي مخلوق. بابا بابا يا رب يا رب يا رب، الله الا الكبر الا ترك ينحي نقص العمر. الحمد لله الحمد لله يا سيدنا. والله الا الدنيا عاد فيها المنكر، منكر كبير والله يا خويا، منكر كبير. نعقد في الزقاق منا ومنا ومنا الا في كوشة كنت شاف الصف عاد يبطل صف، زوز للنساوين وواحد للرجال وزوز للترسخه. هادو ملهوفين، يقول لك شرو الريح السميد وشرو لنا الفرينة ونشرو لنا الفرينة ونشرو في السميد والكوشه محصورة. ونعقد تاني في الدور نلقى الخبز مطيش في الزقاق، نلقى الخبز مطيش في الزقاق. الرب السميد اللي شريناه هو ندارو هادو يصفوا فيه السفر واحد من الله. ما فيش فاهم، انا مانيش فاهم. انا نساوي دورك تبدلت على بكري، انا مانيش عارف. باقي في الكوشة تدو في الثمان خبزات والعشر خبزات والطيش ست خبزات، ماشي منكر هذا. الله يا ربي يسترنا من ربي سبحانه، ربي يسترنا. عندك على يقمنا من النعمات، نعمه كبيرة انا فيها. يرحم والديك درك نعيش هنايا في الزقاق منا 10 كيلو منا 10 كيلو منا الشاطيات منا الساسيه. هذا واس هذا المنكر، هذا ميرد عليهم ميرد. خماس خماس والله الا خماس. وينك يا عيسى؟ يا عيسى عيسى هذه ها قبضة السكات هذيك، ها قبضة السكات كيما مورفك بضع مني ما تسمها ولا راسي راسها ولا هي مرة كملة. والله يا الطفلة هذه يا اختي قولي معايا ولا انت ولا قولي لي كلمة ولا نقول كلمة. يا عيسى يا عيسى هاد السكتة درك، هاد السكتة اللي يا بي يا بي يا بي، انا مكتوب الدنيا قاعدة ضايعة في الدار. جماعة البنات كلها ما يخطبوا فيهم غير واقف حالي في الدار، مانيش عارفة والله ماني عارفة. سعيدة سعيدة كبري بالك، هذه الدنيا وهذا المكتوب. ما تقولي لا كبرتي لا ما كبرتيش لا باير انا ماكش باير. نهار اللي يجيك المكتوب كي كيف ربي، نهار اللي تروح لك اللي ما قعدتش. انعمي وحدك وحدك تبكي نهار كامل، خاصنا روحك عاد تغفى في هذه الشنفه هذه نهار كامل وانت تبكي. علاش؟ انسان يوم بربي ويشد في ربي، نهار اللي ربي يكون ما بين الكف والنون ما ناش عارفين واش يصير. ها ما اللي مكتوب كان مكتوب في السماء والله يا تدي كانك عاد تموت ياك حرية في السماء. لا لا العين ودوك الحوايج في الجنة تلقى اللي خير منك. كبري بالك انا على ذلك كل يوش عندنا عيد صبرة عيد صبرة عيد صبرة، نهار كامل نروح نعرس ونشوف فيهم وانا مش عندي حتى انت شوف روحك ولا عندك كان عندك واحد صاحبك ولا حاجة يجي معليش قبلي. المهم نعرس ليا. ايوا انا وصلنا للمسكي واحد يروح لصاحبي يقول له لا خذ بنتي، ولا نقول له كان عندك انا عارفين الدحم دي عارف الاخر دعم عارف دابا عارف عيش نعيش نعيش داك عمر نعيش مش عارف كل عارف كل عارفين عندي عايشه وصالحه وما تخرجيش وحافظه القران ولا بس عليك. انا الشيء اللي حيرني هادو جماعة الزقاق اللي الخراره مرارة كلهم ياخذوا. انت وليد نعوذ بالله كي قاعدة في الدار وحافظه القران لاباس عليك، مانيش عارفه اش بيك، تقول عين من كوسة فيك. ميرد منك ومن من من, من كلاب نار كامل عقب سيدي العياط الوسمه. يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي، شوف فيا عين الرحمة يا ربي، ان شاء الله يسهل لنا في مكتوبها يا ربي يا ربي. خطيب يا ربي، اللي جا نعطيه، اللي جا نعطيه ان شاء الله. هذا من ناوي يطبطب. ادخل ادخل ادخل، الباب محلولة، مرحبا وسهلا. راني غير خدام البالية والقدام، راني غير خدام البالية والقدام، راني خدام حساب يا رب اعطيني جاني، مقواني خدام حساب يا رب اعطيني جاني. ايوه ايوه البالية والقدام، أنا راني غير خدام البالية والقدام، مقواني خدام حساب يا ربي اعطيني جهدي، مقواني خدام حساب يا ربي اعطيني جهدي. أيوه ربي اللي في دارك حبني ولا وراني؟ انت خشيت وتقول الدار الحمد لله، ما انت في الحوش بقى. أنا خشيت بعدين خشيت الدار بقى في الحوش وقت تفرع نقطة تفرع لاباس عليك، تقول الدنيا واش عيال خير اخويا مرحبا وسهلا. واش حالك انت حمدي؟ يا سعد يا حبيبي يا حبيبي، انا كنت نلقاه شايب قاعد راقد غير في الارض ما يقدر لا يموت لا يتحرك. خمسة في عيني لاباس عليا، قاعد لاباس عليا واش خاصني؟ انا قلت هذا بالك راهو خلاص بعد ما بقى فيه والو. انت جايب لي الفرخ خايف، انت قدر روحك، قدر روحك ولا نضرب صح، تفهمني برا المسرحية ما نضرب صح، بصح ضرب نضرب صح. انا حمدي كذا انت حمدي ويقدر الضيف كي يجي. يا ربي يحفظك ان شاء الله، مرحبا بك، تفضل تفضل. ايوه اقعد اقعد نقعد معايا انت حمدي. اقعد اقعد اقعد. ها واش عندك؟ اخو بكري كان يقعد في الارض، درك هذيك ساعات تفوت هاي وعاد. انت حمدي عندك كراسة في دار الله يبارك. نبيعوا في الغلة بلاش. يقول لك اكرام الضيف، تفضل انت حمدي. هذا واش؟ هذه هديه لك انت، وعندك سكارة تاع خمسة محطوطة لمتها من زبله من شوية تاعنا منها. شكرا. شنو هي؟ سكارة تاع خمسة يابس قلت لك ما عندك هنا الهوش. خويا ما عندي انا خويا. ما عندكش المعيز انت حمدي؟ عندي المعيز. قسم عطاني المعيز. عطاني المعيز واش اللي فات انت حمدي؟ كل من حلي ونعطيه من المعيز. نعطيه من المعيز، عندي ثلاث معيز الله يبارك، وعندي دجاجات وعندي فلان. انت ما نعرفش تقعد على الكرسي انت حمدي. اقعد اقعد مرحبا وسهلا بك، اقعد مرحبا وسهلا. حتمت عليا بدك. واش راك شوية انت حمدي؟ يا ودي نحمد ربي على النعمة، نحمد ربي مرحبا. وش الله تاع داركم؟ ايوه وصلنا لمسقي. في دارنا ما عندناش الغاشي، عندي بنتي وعندي نايا وبنتي. هذاك هو تما بعدي واش راني نقول كذا؟ ثم اخويا انت عايش معنا في الدروه. لا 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 عمدي لا لا قدر روحك. ايوا انت حمدي درك انا والله نقول لك واحد الحداثة ما رانيش حاسب. قول برك قول برك. حمدي قول. والله انت حمدي عندك بس انا حاس. يا حاجي. يا حاجة انا اللي زاد حاشم النهار الاول. قول برك. تحدي. هيا صلوا على النبي. صلى عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم، ونزيد وصلوا عليه وصلى الله عليه وسلم. والله يعني انت عارف صعب. اشوف على طاسو تاعي من يقول اللي عتكون، يقول اللي عتكون. يقول لك التحدي اللي ولدت معنا. والله التحدي انا جيت كتحدي، والله ما صعبهاش. اقعد اقعد اقعد. التحدي ما نقدرش نقعد في الكرسي. قلت اقعد، كي يقول لك اقعد اقعد. يا ودي نتعب نتعب كاع الحاجات هذا الوسخ في كل بلاصة والناس ما تديرش الخير، وعييت من القعاد ياسر ياسر، ربي يبقى. اعطيني داله واقعد، روح يقعد لك الايام اقعد. ان شاء الله يا ربي هكا قعدت كيما. وين هو الكرسي؟ استنى باش هذه حاش راني مانيش حاش. كبر بالك شوي، كبر بالك شوي، لو نجيب لك حاجة تشربها. جيب لي ايه؟ كبر بالك. باللي ريك شوية حبيبي حمدي، الله يخليك. بصح والله الله يشوفك، ندير الكل وندير ال courage ونقول له باللي وعاونوني نشوفها شوية يعني، ما نبقاش وحدي. والله غير بصح، والله غير في كبيرة هي، والله غير اللي عاش. خليها ربي خليها، اسمعني ثاني نقول له خليها ثاني، نقول لك ميرسي ميرسي. انت ملي جيتي انت بسم الله الرحمن الرحيم. انت حبي واش راك شوية؟ انت حبي. ايوا هذا يقول له انت حمدي كريم، وتقول له ما يمد والو كذا يا حبيبي. اقعد تصدر كلام الناس. قالوا انت حمدي ما يمدش وصحيح وفي الحوايج. هات شوية انت حمدي. انا كنت جبت على جاك. المهم نتشهد. اولا مانيش عارف على لو شيء كبر كاس كامل على وجهي. ايوا انت حمدي نقص عن البيت. مرحبا، صلي على وسلم. انا راني خدام انت حمدي. خدام. خدام بزاف. ايه. مرحبا وسهلا. نخدم في البلدية. وخدام في البلدية. وهاو تيكي تاع الوقت عندي. درك على وشك تسمعني. اهي انت عندي خدام ونخلص عليه، وبصح يقول لك بصح والله الا عندي خير الحاج. بصح يقول لك والله جيتك في الحبس ولا تجيب لي احبس. ما تدخلش الحبس، بارك الله فيك. الحبس ما تدخلش الحبس. لا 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 لا، الحسب ونسب. حبس حبس. عيسى كان عيسى كان كاين قطوات سيدي ماشي القضية واقيلا حتى تغلطها. اقعد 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 اقعد. يزيد حمدي بعد. ارجع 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 قلبك ارجع. يطير لانه شوية. ارجع ارجع حفيد انا ليش. ايوه ايوا انت حمدي درك انا جيت نحبس ونسب. ايه والله يا ريت قالوا لي عندك واحد الطفلة الله يبارك، انا نعرف نشهد لها. حبس الساعة الاولى. نشهد لها. واش هي الاولى؟ وليه تعرفها؟ درك انا انت حمدي عارفني نخدم من زقاق لزقاق، ومن دار لدار، ومن طريق لطريق، ومن شارع لشارع، ومن حومه لحومه، ومن دار لدار. بس حبيبتي ما تخرجش للزقاق. هذا هو باب القصيدة. انا وليت انت حمدي كان والله غير بعد في 60 سنة انت حمدي كبيرة عليك 60 سنة كنت. انا نزيد نقص شوية من عمري، يعني المهم 50 تاخذ 60. انت حمدي ضحك علي، انت حمدي سمحت لي. والله العظيم سمعت هذوك في عمرك 40 ودخل السن. اي 50 تاخذ عقل مازال ما تدخلش 60. مرحبا انت كتفوتك معاهم خمسة. اقعد اقعد. شو هو؟ وقت كان يستغفر، كان يستغفر، كبر بالك معليش. مرحبا. قلت لك هذا حمدي مالك عاد فايت على الدار تاعك. هذا حمدي قال لي، قلت له مالي دار شكون؟ قال لي، قلت له كل عجبه يا ربي ما يخرج الزبله ما يدوش به. قال لي والو، الطفلة تحشم وربي حاكم ضلو. نهزها معايا في الكريوله ونديها للغابه. إيه. كان نستنى جماعة البلد. وساعات كي نلقاها هذا حمدي ما عليا انا استنى ملي جاب لي بسم الله الرحمن الرحيم. انا خلاص كنت اسكت شويه، خليني نتكلم. انت هاني ساكت، روح. انت داري غالب، انت داري غالب. هاني ساكت. والله كل جا كل واحد فيك ينوض الصباح عارف روحه راح للغابه ولا عارف روحه عنده بس كتلمط يهز الزبله حداه ويساعد ولادنا. بارك الله فيك، كلام صواب. ها كلام صواب. الشارع ندفع كل واحد ينوض قدام داره. إيه. عود لاباس علينا، نرجع لموضوعنا طب. إيه، هذا حمدي. جاوبت ويناه؟ ولد حميده بن حميده. حميده بن حميده جانا في الغابة الفوق. خيات بيك. سيدنا حميده. خيات بيك، خيات تكلم ما عرفوش حميده. سيدنا حميده. خيات بيك حميده، راجل نصلي عندي والله يا راجل ونص، راجل ونص. واش تخدم قد قد؟ خدمة في البلدية. واش تخدم في البلدية؟ نخدم في اللي ينظفوا في الوقاية. خدام الرجال سيدهم، واش تخدم في الوقاية ورفع راسك. هاي وين حمد. خدام الرجال اللي جاني غيركم قلت له لا. ها خدام الرجال سيدهم، راك تخدم، راك انت المنظف نتاع الناس. بالعكس حنا نوسخوا وانت تنظف. بصح والله يا حمدي كل ما يكونيش شحال. اهو اللي ما بغاكش ما مش عارف صلاحه، انت تخدم الرب ما بغاكش تخدم العبد، اللي عنده بغى اللي عنده ما بغاش. وزيد نبيع البلاستيك ونبيع الخبز ونبيع الحوايج. تما خلص تجيب فيها. خبز تجيب فيها مصروف يقول كاين انت حمد. حبس حبس. ايه. صلي ولا ما تصليش؟ ساعات ساعات يغلبني الشيطان انت حمدي. ها؟ ساعات يغلبني الشيطان. اهو شوف انايا باش نعطي بنتي ولدها ساج خط احمر بعد. خلاص انت حمدي ما يهمني فيك الطف، ما يهمني فيك الله يبارك كنت دخلت قلعه خمس كبيتك وقت جيت دخلت لي من الباب انت ما صوتيتش من الطاقة، بارك الله فيك. هي انت حمدي. وراني عاطيك طاولة افرح يا افرح. انت حمدي لا. راني عاطيك وسميتك وسميتك. اسمي سعيد. اسمك سعيد، سعيد داسي. كبيرة سعيد والله ولا. المهم راني عاطيك. شوف نهار السبت الجاي على 10 ارواح اللي يجيب لي كتب ربي ارواح نعقدو. خلاص انت حمدي. البلدية نتلاقوا. وفقت علي انت حمدي. وافق عليك وروح راني روح دعوة الخير معك. ان شاء الله انت حمدي. روح راني عاطيك قلت لك. وما تنساش كانت تاع 5 ايام سيدك اللي خليتها. روح تاع المعزه كنت نذبح لك معزة في عرسك روح. خلاص انت حمدي ما بلاش وين الامانة انت حمدي. روح روح جاب لي sachet كحلة روح شو حمدي. روح راني قبلك. ايوه ما نروح نوجد روحي. روح وجد روحك. خلاص. تجيب زوج شهور معاك وروح. وعلى 10 في البلدية. البلدية. البلدية هنا. على 10 البلدية. خلاص انت حمدي. ايوه ما نبقى على خير. ابقى على خير. روح قلت لك انا واش اكذب منك تشير منك تشير. لا لا انت حمدي باش كي تعقد ندير الشوفه. خلاص انت حمدي ما انا ما فيهاش شوفه. كي تعقد دير الشوفه تدير لك حتى في يدك. خلاص انت حمدي. ايوه ما نبقى على خير انت حمدي. ابقى على خير في الامان. روح. عايشه افرح ليا. وجاك تاع النظافة ست دارك وما تاخذ انت راي واحد يقول لك زبان ولا حاجة. المهم الباب تفتح الحمد لله على فضلك. وهاو نهار السبت ان شاء الله على 10 بربي ان شاء الله نكتبوا لك يا سيدنا لك ونفرحوا. الله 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 والله يدير الغيط انت واحد ما يسالني قد قد في الغيطه نغبر من نوضها ما نوضهاش واحد اخر. يعني نقول لك يعني لا لا الحمد لله. هاي ما هاو جاو صحاباتك قلت لي كاش ما سمعوا الجلال يا اخي نهار كامل ودني من اليحيى. ها والله ها تفضل تفضل يا ولدي والله يا بنتي. ادخل ماهيش موسيقى يفونات. كل يوم يجيني بالدار تليفون لا ما نعرفش شكون ولادهم كبير في أطلال c'est dommage على داكشي اللي كتباتو. كل يوم يجيني بالدار. السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. ده حمدي صحة فطورك. لا حمدي لاباس عليا وصحة فطورك الله يسلمك. بص انت ما عرفتش لا carré لا مبسط ولا لا مربع لا مثلث لا مفرد لا مفرد لا مفرد لا. ما تقلقش ده حمدي، هذه حاجة جديدة في الفيزياء مازال ما قرأتش. بس نقول لك علم جديد هذا. انت ملي تعرف العلوم انا خاطرني. ده حمدي. مرحبا وسهلا. من الاخر. مشيت كنت حسب ونسب. حبس. انا نحبس انا تشوف يعني مشيت حمدي. ها الزاوز. استنى اسمع. شو هو الزاوز؟ انا نشاور في روحي برك. تفضل يا ولدي تفضل تفضل. الله يزيد فضلك الحاج. تفضل تفضل. مرحبا وسهلا. تفضل ده حمدي. انت واش؟ احنا ما ندخلوش يدينا فاضي. أبوب أبوب. انت جبتها بالشكل الله. عايشة منطقي بلا كاطر. ايوه قول لي هل هبية انت ستجوز حكومة. ايوه ده حمدي. مرحبا وسهلا. وبيك يا حمدي. تفضل وتكلم. بك يا حبس. جيتني من حسب ولا سبيك؟ شربت منه ده حمدي. روح بك شكرا على رب البركة. يا ابو رب الدافع. يركعوا فيه. كم يا ده حمدي؟